عن هذا البلد العربي الأصيل إن شاء الله. إن شاء الله. أكره كل قصص ما أحب القيود، أكره كل قصص ما أحب القيود، وأكره كل صقر ياكل حمامة، وأكره كل نعامة تحاول تطير لأن رب القصر جنح النعامة، وأكره كل حجارة تشابك الجام لأن من تنكسر شي يردها جامة، وأكره كل دوي وكل صوت تفجير لأن ما أحتمل صوت اليتامى، وأكره كل عقيدة تحبب الموت شفت الجثث تحت القمامة، وأكره كل سياسي بقصته شويات يحسب يخدعنا ذا صارت علامة، واكره حتى نفسي تكره الموت لأن عاشت عمرها بلا كرامة. واكره كل حلم هددنا بالخوف، ما اريد السياسي من المنامه، واكره كل مرشح يخدع الناس وبنى فوق الجثث عرش الزعامه. عمرنا البلد هتف وشعارات ولا واحد اجى يثبت كلامه، ضعافه يؤدي اكثرها زئيرا فمن صمتت فاكثرها صرام. كثر صارت ملامه من انتخبناه ويا خوفي ترد نفس الملامه. يوسف يا وطن صح ما كان الذيب بس انت صرت فعلا طعامه. قالت يا إلهي جيش أشجار وما صدقنا زرقاء اليمامة، احنا اللي دفعنا أرواح على الموت وملانا الشيب من كثر الندامة، رقاب احنا ومشينا على السكاكين وقراج الموت ما قل ازدحامه، جرح ينزف ألم ويخاف مضمات، غشيم للملح ينطي ابتسامة، نهار أظلم ويانا وليل ظلمات وكل يوم اليمر عندنا قيامة، وشيلنك طحت بسهامة يرميك وبآلاتك غصب يصنع سهامة. ومعتصماه ما يرجع الصوت حتى المعتصم عاف اعتصامه، وعدنا نتحرر من جباراك ويصدق حتى ذا يكذب أوباما. حياكم الله أعزائي المشاهدين، وأهلا ومرحبا بكم. غاية السعادة والسرور أن نلتقيكم إن شاء الله وأنتم في